على طول عندي فقرة أول حب بحياتك. قلت لي كنت بالصف السابع. هيك شيء. ايه، هيدي القتلة. السادس السابع بن جيراننا. حبيت كتير بصغرك؟ يعني ايه، يعني كنت حبيب. ايه يعني في انكسار بالحب علم فيك؟ طبعا علم فيني وقواني. عن اي حب عم نحكي؟ في شيء قديم الحقيقة، يعني كنت سنة أولى جامعة، وصار هيك، صار شيء ما منيح يعني، وانكسرت هي هيك هي الحالة بقلبي. هي أخذت القرار بالانفصال؟ لا، راحت حكت مع واحد تاني. كنا صغار يعني، كنت بكالوريا بتذكر، يا سنة أولى، بس بالنسبة لي كان الموضوع يعني مدمر، عرفت؟ ما كنت بتخيل انه في هيك شيء بالحياة، يعني انا كنت بحبها، ما كنت بعرف يعني عن جد ما بعرف شو يعني خيانة، انه انا اروح احب وحدة تانية وانا بحب وحدة.